خوتنا، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اني لاباس الحمد لله. كما قريتوا في المنشور تاع البارح خوتي، والاخبار اللي تدور على غويري وريان شرقي خوتي، ان شاء الله راح يكونوا مع المنتخب. احنا كما نقولوا خوتي، ان شاء الله تكون الاخبار صحيحه هكذا خوتي، لان ما كاش اللي ما يطمعش في هذو زوج لاعبين هذو ما خوتي من طراز العالي، وكما نقولوا المنصب تاعهم كما نقولوا جيد بالنسبة لينا. في هذا المنصب احنا مخاصين بزاف لاعبين خاوتي. واللي اكد لنا الاخبار هذو خونا هاني خاوتي، او الكثير راهم يعرفوا خونا هاني. هاني هذا خوتي هو مدرب للفئات الشبانيه في فرنسا، وكذلك محلل في قناة فرانس 24 خوتي. وكما راكم تشوفوا خوتي، تواصل مع دانيال زالبرغي هذاك، كما نقولوا حب يعرف منه، كما قال له من جبت المعلومات هذو وكذا، وتواصل معاه خاوتي وتحدث معاه، لان دولت بزاف من الاخبار، قال لك باللي هذاك كما نقول حساب، كما نقول faux compte خاوتي وكذا، والاخبار ما كاش منها. لكن كما راكم تشوفوا، خونا هاني راح تواصل معاه وجاب لنا كما نقولوا اخبار، واخبار مفرحة ان شاء الله خاوتي. كما راكم تقراو، تواصل مع خاوتي وقال له تسمى من جبت المعلومات هذو منا، وقال له على الاخطاء اللي كتبتهم ومنا. خونا هاني راه يقول باللي وهذه في الصفحة تاع خونا هاني راه ناشر كلش. تحب نخلي لكم الرابط في اول تعليق خاوتي، اللي حاب يدخل الفيسبوك تاع خونا هاني ويزيد يقرا ويشوف ويستفسر مليح هكذا خاوتي. وكما نقولوا حنا، ماذا بينا حنا نحبوا الخير لبلادنا. وكاين بزاف يقول لك هذوما كي يرفضهم ديشون، رفضهم المنتخب الفرنسي، يحبوا يجوا للمنتخب الجزائري. خاوتي، الكل من اللاعبين يحبوا يطمعوا في كما نقول في المستوى العالي ولا في منتخبات كبيره، لكن حنا ما عندنا حتى مشكل مع حتى كما نقولوا مع حتى لاعب. حنا المهم يكون يقدم المستوى، كما نقولوا مستوى كبير. اولا بالنسبة لغويري خاوتي، غويري وهي الخبر جا من القنصليه، بان غويري راح القنصليه وكما نقولوا استفسر على الملف تاع تغيير الجنسيه، وقال لهم خاوتي، هذا هو خبر المهم جدا، قال لهم باللي اذا يقدر يوجد لي من على شهرين هكذا خاوتي. وش معناتها من على شهرين؟ معناتها راه حاب يكون متواجد في التربص الجاي تاع مارس مع المنتخب الجزائري باذن الله هكذا خاوتي. هذه بالنسبة لغويري. اما بالنسبة لريان ايت شرقي، والاخبار جات من عند عائلة ريان شرقي هكذا خاوتي، كيما نقولوا باباه ثم كي تواصل مع هذاك زادبرغي، تواصل مع عائلة ريان شرقي خاوتي، وكذلك هاني راح زاد جاب لنا معلومات، قال لهم باللي راهو حاب يلعب مع المنتخب الجزائري هكذا خاوتي. سما هو ثاني راح يبدا في تغيير الجنسية تاعو، وان شاء الله تكون اخبار كما نقولوا صحيحه. وهذا خبر انا بالنسبة لي مفرح خاوتي، وانتم قولوا لي، خاطش هذو اللاعبين من طراز العالي، خاصة ريان شرقي خاوتي وامين غويري. وهنا خاوتي حبيت نقول لكم حاجه، كاين بزاف عباد يقول لك جمال بالماضي ولا زفزاف ما مش يخدموا في خدمتهم ولا ماهوش يتواصل مع اللاعبين الجدد. هنا نعرفوا باللي كما قلت لكم خاوتي، انا لحقتني اخبار كما قلت لكم في الفيديو السابق بان جمال بالماضي هو من يختار اللاعبين وكذا ويتحدث معهم فقط، ثم يريد الموافقة منهم، ثم يترك الامر لزفزاف رئيس الفيدراليه، هو من كما نقولوا يتنقل الى فرنسا وكذا ويعمل الشروط والمفاهمه وكذا هكذا خوتي. ثم احنا ماذا بينا نخلوهم يخدموا ان شاء الله، وان شاء الله في التربص الجاي راح يكون الجديد خوتي. وماشي بالنسبة فقط لهذا اللاعبين، سما هذو هما اللي خرجت الاخبار عليهم، كما اوليس كذلك خوتي، ايت نوري كما على بالنا راهو رسميا ان شاء الله، مازال اوليس ومازال لاعبين واحد اخرين، وان شاء الله كما نقولوا المنتخب راح يولي بقوة ان شاء الله.